بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في قناتي، قناة الإصلاحات المنزلية. اليوم عندي مشكلة في هذه الغسالة. طبعا هذا الدوار اللي في الغسالة في بعض الأحيان تحصله يدور لما يكون الحوض بدون ملابس، فلما تخلي الملابس في الداخل الملابس ما تدور، يعني تسمع صوت للغسالة ولكن ما الملابس ما تدور عندك. فهذه المشكلة لو رحت لمحلات إصلاح الغسالات يقول لك لازم تستبدل هذا بالكامل اللي هو الدوار. طبعا راح يكلفك تقريبا 7 ريال، لكن في طريقة ثانية ممكن تتوفر مبلغ أكبر، بحيث أنك فقط تبدل قطعة صغيرة فقط في الأسفل، وراح تكلفك ريال واحد فقط. طبعا أولا لتبطيل هذا الدوار، أولا نزيل هذه القطعة بواسطة سكروب ناقص. هذا الغطاء لابد أن نزيله. بعد ما نزيل هذا الغطاء نفتح المسمار اللي في الداخل بهذه الطريقة. بعد ما نفتح المسمار يطلع عندي الغطاء بالكامل. نزيل المسمار في البداية، هذا هو الغطاء بالكامل بعد ما أزلناه. طبعا المشكلة تكمن في الخلف في هذه القطعة. لو تلاحظوا المسنن اللي في الداخل متآكل، المسنن اللي في الداخل متآكل. راح أشيل أنا هذه القطعة وأراويكم صورتها. طبعا هذه القطعة المتآكلة من الداخل لو تلاحظوا في تآكل في الداخل، تآكل مسننات. لإزالة هذه القطعة أنا استخدمت السكروب الناقص، ضغطت عليها من الأسفل من عدة جوانب إلى أن ظهرت معي هذه القطعة. نضغط عليها من كل الجوانب إلى أن تطلع معي هذه القطعة. طبعا لإزالة هذه القطعة نقوم بإدخال السكروب من عدة جوانب بهذه الطريقة، لأن القطعة ماسكة بالداخل، فبواسطة السكروب بإمكانك أنك تزيل هذه القطعة. طبعا تلاحظوا أن المسننات في الداخل متآكلة، يعني بدل ما تشتري هذا الدوار بالكامل ما عليك إلا أنك تشتري هذه القطعة وقيمتها ريال، ولازم تأخذ هذه القطعة معك إلى المحل أو محل قطع الغيار، لأن هذه المسننات تختلف من غسالة إلى غسالة. طبعا أنا اشتريت مسنن جديد، هذا المسنن الجديد بنفس القياسات هذه، وطبعا كما تلاحظوا المسننات اللي بالداخل غير متآكلة. طبعا لإرجاعه أو لتركيبه ما عليك إلا أن تدخله في مكانه والطرق عليه بمطرقة. خلاص بذلك أنت تكون ركبت هذه القطعة، ما عليك إلا أن تركب القطعة في مكانها بهذه الطريقة، وتسكر المسمار مع تسكير الغطاء، وبذلك تكون أنت وفرت ما يقارب 6 ريال عماني، وهذه القطعة تباع فقط بريال عماني. شكرا لمتابعتكم لي، ولا تنسوا الاشتراك في القناة مع عمل زر الإعجاب وزر الجرس لكي يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.